بسم الله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله. الأخوات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى إن شاء الله الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير وفي أحسن الأحوال. واللي اول مرة كيشوف القناة ديالي كنقول ليه مرحبا بك واشترك معايا وفعل زر الجرس باش يوصلك ان شاء الله كل ما هو جديد. مرحبا بالمتتبعات الغاليات اللي دائما معايا في القناة وما كيبخلوش عليا بكلامهم الطيب ولا بتعليقاتهم ولا بتشجيعهم الدائم ليا. كنقول لهم شكرا شكرا شكرا، الله يجازيكم بالخير. ومرحبا بالمتتبعات الجداد اللي يلاه التحقوا بالقناة، كنقول لكم مرحبا بكم ونتمنى ان شاء الله تستافدوا معايا في الفيديوهات اللي كنزل. بالنسبة للاخوات اللي كيسولوني على الرشيمات اللي كنخدم في الفيديوهات على القناة، دخلوا عندي الانستغرام، غادي راه كاينين الرشيمات اللي كنزلهم. بالنسبة للرشمات اللي ما لقيتوهمش صيفطوا لي message في الانستغرام وانا نصيفطهم لكم بكل فرح. الانستغرام غادي نحط لكم حتى هو الرابط ديالو في صندوق الوصف، وغادي نحطو في التعليقات باش اللي بغى يدخل ليه ان شاء الله يلقاه بسهولة. هنايا في هذا الفيديو هذا درت معكم يعني كيفاش شنو الشكل النهائي ديال هذا القفطان هذا اللي كتشوفوا خدمته بعده تقنيات، مخدوم بتدوال المرمى، مخدوم بالدقه، مخدوم بالورده 3D. هذا توب crêpe، ال crêpe de soie، واللون يعني اللون بيج راهي مع التصوير كيبان شوية بحال blanc cassé، اما هو يعني بيج مفتوح. واللوينات اللي دخلت فيه يعني كتشوفوا دخلت ال rose indien، كاين ال rose bébé، كاين الموطارد، كاين ال vert pistache، كاين واحد le vert اخر مغلوق شوية. يعني هادو تشكيله ديال اللوينات تخلطوا مع بعضياتهم، جا الشكل ديالهم رائع جدا. الصراحة الكاميرا ولا التصوير كيظلم الحاجة، كيظلم اللوان، ما كيعطيهمش حقهم كما هما. هنايا هذا راه deux pièces يعني تكشيطه. كاين القفطان الفوقاني هو اللي مخدوم هكا بهاد السلته هذه كبيرة اللي فيها الورده 3D وفيه الافتحات في الجناب، ولكن التحتاني ديالو مخدوم بسلته رقيقه فيها نفس اللون باش مخدوم التحتاني هما باش مخدوم القفطان الفوقاني. ممكن يتلبس هذاك بوحدو ويتلبس هذاك بوحدو، يعني السيدة مولاتو لها الاختيار يعني كيفاش شنو بغات تلبسو كيما تلبس ان شاء الله راه يجي زوين. ومن هنا كنقول لها بالصحة والراحة، وتلبسي ان شاء الله بالصحة والسلامة والعافية وطول العمر، ويدخل عليك ان شاء الله بالخير وبالتيسير. بالنسبة للاخوات اللي كيسولوني على في المدينة اللي فيها اللي انا فيها، يعني انايا في مدينة مراكش، وكنتعامل بامانه مع تقريبا مع المغرب كامل، يعني الحمد لله اللهم لك الحمد، يعني كنتعامل مع المغرب كامل، يعني امانه دابا الحمد لله قربت البعيد، ما بقاتش شي حاجة بعيدة. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم، وإلا عجبكم ديروا les j'aime وما تبخلوش عليا بالاشتراك ديالكم في القناة وب les j'aime وبتعاليقكم الطيبة. شكرا شكرا بزاف. ومن هنا كنبغي نشجع الاخوات المبتدئات اللي دائما كنبغي في الفيديوهات ديالي انه نشجعكم ونقول لكم توكلوا على الله سبحانه وتعالى، راه حتى شي حاجة ما هي مستحيلة. خدمي على راسك، تعلمي، خذي ماكينة، تدربي، تلقي يدك اليوم مع غدا، اليوم مع غدا ان شاء الله حتى تكتسبي المهارات والتقنيات ان شاء الله باش تولي حتى نتيا محترفه وتولي كتخدمي وتشدي الخدمة وما يعني ما تبقيش معوله على شي حد. يعني توكلوا على الله سبحانه وتعالى. راه تنقول لكم دائما الخطوة الاولى هي اللي كتكون شوية صعيبة، اما ملي كنخطيوها وكنتوكلوا على الله سبحانه وتعالى راه سيدي ربي كيكمل علينا بالخير وبالتيسير. نلقاكم في فيديو اخر ان شاء الله، وشكرا للتتبع ديالكم والى اللقاء.